هي الفكرة فكرة الخطية. لما ربنا بينادي الخطية زادت بيبعت انذارات لعل الناس يتوب. الكلام ده الصراحة عم يميسة كنا فيه من أجل الأسبوعين لما صمنا صوم يونان. ربنا عمل كده مع أهل نينوى بالظبط، بعت لهم إنذار، لكن هم كانوا ناس حلوين وقلبهم حلو، وأول ما سمعوا جدوا توبة سريعة، فربنا راح رافع على طول الضربة الصعبة اللي كانت هتتضرب بيها نينوى، لأن ربنا كان بينذرهم وكان هيعمل كده. قال لهم اليونان راح قال لهم كده ايه بعد 40 يوم تنقلب يعني ايه خلاص تتهدى على اخرها كده ما يبقاش لها ذكر تاني. وكان ربنا هيعمل ده. الحاجه الوحيده اللي منعت ايد ربنا عن انه يأذي المدينه كانت ايه؟ الصوم والتوبه. التوبه قبل الصوم وصلاه التوبه. ما ياما ناس بتصوم وياما ناس بتصلي وماليه الكنايس لكن القلب زي ما هو. لكن يقول الكتاب ده في سفر يونان، يقول لما رأى الله أعمالهم إنهم رجعوا عن طرقهم الردية قرر إن هو خلاص مش هيأذيهم. يبقى مش في صوت كتير، سمع صوت كتير. اوعي تخلي إبليس يشوشر عليك. مشي بالصليب كده على بوجك وعلى ودانك وقول يا رب اديني اركز، انا جاي النهارده اسمع كده. اوعى نكون جايين يا جماعه نسلي نفسنا كده ونضيع شويه وقت، لا، ده كل كلمه بنسمعها وانا اولكم احنا عاملين عليها. لما نيجي نقف قدام الله ونقول له اقول له يا رب صمت الشعر الكذابه انت بتروحي وسمعتي وبعثتك قدامي صح؟ انت بلا عذر ايها الانسان. اوعى يكونوا هنا في الكنيسه دايمون علينا. طيب طب احنا برضو انا لسه ملهومه انا وخصوصي مريم مشتاقه الخادمات وبنسال الرب يسوع طب يا رب انت عايزنا نعمل ايه؟ ماذا تريد يا رب ان افعل؟ مين قالها له الايه الحلوه دي؟ بولس الرسول لما خلاص يعني اتزنق كده وعرف ان هو ده فعلا المسيح وان هو الله، قال له ماذا تريد يا رب ان افعل؟ انت يا رب عايزنا نعمل ايه؟ ادينا داخلين في صوم، والصوم ده اقدس ايام السنه وربيع الحياه الروحيه والفتره بتاعت الخزين الروحي كلها. طب انت عايزنا يا رب نعمل ايه؟ احنا شايفين اللي حوالينا والناس اللي بتموت والناس اللي بتهلك ومفيش حاجه نفعتهم، يعني الناس اللي كانوا نايمين مع بعض بالليل الزلزال ما كملش كام دقيقه انا على الحياه وعلى البيوت وعلى الفلوس وعلى كل حاجه جابوا من اللي فيهم جاب من اللي ملوش حد. امر صعب لكن وارد وممكن زي ما جت من رب يسوع ايه ان تتوبوا. لو احنا ما توبناش ممكن يحصل معانا نفس الشيء. طب يا رب عايزنا نعمل ايه؟ انا عايزكم تعملوا 3 حاجات. عايزكم تعملوا كام حاجه؟ 3 حاجات. شوفوا ما بتتكلم عليها: توبه ورحمه وشهاده. هما توبه ورحمه وشهاده. قول ال3 بسرعه عشان ما اكترش عليكم، انا عارفه ان كنتوا وراكم مصالحكم. اول حاجه حبايبي ربنا طلب مني توبه، والتوبه دي مش معناها شويه كلام اروح اقوله لابونا ولا اجي احكي مع ابونا زي ما اتكلمنا قبل كده في سر العلاج. لا، توبه كل واحد فينا كده بيراجع نفسه على كلام المسيح. هو انا بعمل اللي جابه المسيح؟ يعني زي ما نصوني كانت اتكلمنا من شويه، هل انا بصوم زي ما هو عايزني اصوم الصوم المقدس؟ الصوم المقدس ده معناها ان مفيش كلمه وحشه تطلع من فمي، معناها ان انا مفيش فكره وحشه تخطر على بالي، معناها ان مفيش عمل وحش يتمد ليه ايدي. هو ده الصوم. هل انا بصلي زي ما ربنا قال صلوا كل حين ولا تملوا؟ على طول لساني بيلهج بالصلاه وبالتسبيح ربنا يا رب اشكرك يا رب ارحمني يا رب اعني يا رب اسندني، ولا لساني عمال يقول
بلدها توصل سيرتها لغايه البريه في الاباء الرهبان. يقولوا بقيسه كانت انسانه كويسه وكانت بتستضيف الاباء الرهبان، سيرتها بقت وحشه وبقت بتستضيف ناس وحشه وبيتها بيجي بيت وحش. قديس يوحنا لانه قلبه بياكلوا على اولاد ربنا قال له يا رب ارشدني وساعدني اروح للست دي. مشي مشوار جامد لغايه واتنكر ودخل البيت عشان يعمل نفسه واحد من الزباين. وبعدين لما دخل عندها ابتدى يكلمها عن ربنا، ابتدت تخشع وقلبها يتكسر جواها. قالت له يا ابي هل لي توبه؟ قال لها ليكي توبه لكن ليس في هذا المكان. شوفوا القلب الحلو اللي الكلمه الواحده، كلمه واحده بس تاثر فيه. ما احنا القلوب مختلفه، في قلب لحمي وفي قلب صخري. انا اقول له يا رب من فضلك شيل القلب الصخر اللي جوايا ده واديني قلب لحم، قلب يسمع ويعمل، لان مفيش وقت يا حبايبي. يعني احنا كان عندنا عمر طويل والعمر الطويل ضاع مننا، فاللي باقي قليل خالص. فنقول له يا رب الحقنا احنا دلوقتي في الهزيع الاخير، ساعدنا نكون بنجدد توبه ونعمل مرضاتك لألا تيجي فجأة زي ما جبت الجماعه دول وتلاقينا مش مستعدين. المهم ان الست دي قالت له اعمل ايه؟ قال لها تعالي ورايا. سابت الفلوس والكنوز والذهب وكل حاجه سابتها وراحت طالعه وراه. وهي ماشيه في السكه ليل عليهم بالليل، راح قال لها انت صلي هنا ونامي وانا هصلي بعد شويه كده انام بعيد عنك شويه. بيصلي بالليل، بص لي الملايكه جايين واخدين روحها. يا دي الوجع، الست ما لحقتش تتوب يا رب، انا لسه مكلمه، لسه يا دوبك طالعه معايا، هتروح فين دي؟ ربنا اظهر له قال له في اللحظه التي قررت فيها التوبه غفر لها. شوفوا قد ايه ربنا طيب، شوفوا قد ايه حنين. يعني التوبه مش محتاجه مني ان عمل جبار، مش محتاجه مني ان انا اروح الدير مثلا، لا، لو انا في بيتي كده ممكن اقول له يا رب من فضلك بقى انا بتوب يا رب عن كل كلمه شريره، بتوب عن كل فكر راضي، بتوب عن كل عمل عملته ما استاذنتكش فيه، بتوب عن كل خصومه، عن كل بغضه، عن كل كراهيه. في اللحظه اللي هقول فيها ده تقبل توبتي، بس لو كان عندي النيه ان انا فعلا ما ارجعش لده تاني. لكن مش باللسان، التوبه مش باللسان، التوبه بالقلب. ربنا شايف قلب الفاحش قلبه. بقيسه لان توبتها كانت صادقه من اول لحظه، قبلت توبتها ومش محتاجه يا رب اكتر من كده. لا عايزها تصوم ولا عايزها تصلي ولا عايزه تحضر القداسات، يا ريت زي الفل. شوفوا العز، شوفوا الكرم بتاع ربنا. طب انا لما ربنا بيعاملني بالكرم ده، يا ترى انا بغفر لاخواتي زي ما ربنا بيغفر لي كده، ولا انا بمسك لهم على الواحده؟ ما انا لو بمسك لاولادي على اخواتي على الواحده، والجرايد على الواحده، وجيراني على الواحده، هو كمان هيمسك لي على الواحده. على رأي كلمة سمعتها امبارح بتقول انت بتحدد لربنا يعاملك ازاي. انا اللي بحدد لربنا يعاملني ازاي. لو انا بدي زي ما الكتاب بيقول كده، بدي الكرم وبسامح بكل قلبي للكل، ربنا يتعامل معايا كده. لكن لو انا بدي بالشح، قال لك ايه؟ الذين يزرعون بالشح ايضا يحصدون بالعافيه. اللي بزرع هلاقيه. ما بغفرش لحد وبنتقد ده وبظلم ده وبتكلم على دي ودي زعلانه منها ودي ملبوسه منها. طب ربنا يتعامل معايا كده. طب ايه في كده واديني حساب وكالتك. هي فلانه دي غلطت فيكي مره، انت غلطت فيا كم مره؟ هاتي بقى اللي عليكي. زي المثل انتوا فاكرينه بتاع الاثنين المديونين، واحد كان عليه 10000 وزنه، الوزنه دي حاجه كبيره كده، 10000 وزنه، وزميله كان ليه بس عنده 100 دينار، حاجه صغيره كده. زي كده مثلا واحد دي عندي 10 جنيه وانا